شركة المهندس منسي انتباك للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث. مكنة 904 لحام ثلاثي 3 سايد. اكتب لي معايا كل انواع الحبوب بالكامل. لحام ثلاثي يعني لحام تحت، لحام فوق، لحام في الجنب. هو ده اللحام الثلاثي. طبعا الكهرباء بتشتغل، المكنه بتشتغل بكهرباء 220. الكوبايات عندي هنا، وده القدوس اللي انا بحط فيه المواد. طبعا المكنه موديل تايواني مزوده بانفلتر اتحكم فيها بالسرعه. الانفلتر ده انا اقدر اتحكم في السرعه معايا. بتعمل المكنه من 31 كيس ل 71 كيس، يعني اقل سرعه فيها بتعمل 31 كيس، واكتر سرعه اقصى سرعه فيها بتعمل 71 كيس. مقدمه من شركه المهندس منسي انتباك للصناعات الهندسيه الحديثه. هنشغل دلوقتي المكنه. هدوس ستارت هنا نشوف طريقه تشغيلها. طبعا هي كده شغاله بابطا سرعه ليها. هزود السرعه انا شويه شويه من الانفلتر بتاعي. هنا كده بتعمل لي 25 كيس في الدقيقه او 20 كيس. انا طبعا اقدر برضو ازود برضو زي ما انا عايز. كده دلوقتي هزود. بقت كده 39 كيس في الدقيقة. لحام ثلاثي 3 سايد. مقدمة من شركة المهندس منسي انتباك للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث. مكنة موديل 904. لو دخلت على الموقع بتاع الشركة بتاعنا موديل 904. مقدمة من شركة المهندس منسي انتباك للصناعات الهندسية الحديثة والتعبئة والتغليف الحديث.